So please don't go. السلام عليكم الاخوان، اليوم جيناكم فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نحاولوا نبسطوا فيه ال module ديال traitement salaire. نحاولوا نمشيو دقه دقه. في اليوم غادي نعرفوا كيفاش نحسبوا ال SBG اللي هو ال salaire brut global، و نديرو تمرين في الاخر ديال الفيديو باش نوضحوا الامور. المهم، على بركة الله نبداو الفيديو ديالنا. donc دابا غادي نشوفو les composantes ديال SBG، salaire brut global. Donc SBG égale salaire de base. Salaire de base هو باش كنحسبو، كنشدو le nombre d'heures، يعني عدد الساعات اللي خدم un salarié، كنضربوها في le prix ديال الساعة، ثمن الساعة. Par exemple، عندنا واحد le salarié خدم 40 ساعة، 100 درهم للساعة، يعني كنشدو 40 نضربوها في 100 درهم غتعطينا هذاك le montant، غادي نديرو هو في ال salaire de base. دابا غادي ندوزو les heures supplémentaires. Les heures supplémentaires غادي نشوفوهم كيفاش كيتحسبوا لتحت. عندنا ال cumul des primes كيكون محسوب، cumul des indemnités تا هو محسوب، بما فيهم ال cumul des l'indemnité ديال transport justifiée. عندنا les allocations familiales تا نشوفو كيفاش نحسبوهم، وال prime d'ancienneté تا غادي نشوفو كيفاش نحسبوه، les avantages كيكونوا عاطينهم لينا. Donc ندوزو pour calculer les heures supplémentaires. عندنا هذه هي la formule ديال باش نحسبو les heures supplémentaires. Donc les heures supplémentaires كيساويو le nombre d'heures، يعني عدد الساعات اللي كيخدم le salarié، ماشي عدد سميتو عدد الساعات اللي زادهم، كنضربوه في le taux horaire، يعني بالثمن ديال الساعة، وكنضربوه في le taux. Le taux هو اللي غادي نشوفو هنايا في هذا الجدول من كنجيبوه. دابا عندنا هذا الجدول هنايا مقسم les jours ouvrables و les jours fériés. Les jours ouvrables هما les jours اللي ما فيهمش العطال ولا الاعياد، donc jours ouvrables ما فيهم لا عطال لا اعياد. هاد jours ouvrables قسمناها لجوج ديال الانواع: كاين الليل ما بين 6 العشية حتى ل9 ديال الليل، بنهار ما بين عفوا، بنهار ما بين 6 العشية حتى 9 ديال الليل، وبالليل ما بين 9 حتى 6 ديال الصباح. Donc فاش تيكون بنهار في ال jour ouvrable كنضربو في 25%. باش نبسطو هاد 25%، بلا ما نديرو 25 نقسمو على نضربو في 25 نقسمو على 100، كنضربو في 1.25، هكا كنبسطوها. Donc بالنسبة ل50% كنضربو في 1.5، هي باش كنبسطوها. بالنسبة لل jour férié ما بين 6 العشية حتى ل9 ديال الليل كنضربو في 1.5 اللي هي 50%، و بالليل كنضربو 100% اللي هي 2. Donc دابا غادي ندوزو لواحد l'exemple اللي غادي نفهمو به هادشي اللي شفنا الفوق. Donc عندنا un salarié dont le taux horaire، هو الثمن ديال الساعة اللي كيخدم بها، هي 100 درهم، 100 درهم للساعه. Les heures supplémentaires اللي خدمهم، عندنا ساعتين jour ouvrable ما بين 6 و9. Donc باش غادي نحسبوها، عندنا هي دي la formule: heures supplémentaires كيساوي le nombre d'heures. هنا شحال عندنا في le nombre d'heures؟ عندنا ساعتين، غادي نجيو نحطوها هنا، ها هي، غنضربوها في taux horaire اللي هي 100 درهم، ها هي فين حطيناها، ونضربوها في 1.25 هي 25%. وببساطة نجيو نحطوها حتى هي هنايا. Donc ندوزو للثانية، خدم عاوتاني 3 سوايع jour ouvrable ما بين 9 و 6 ديال الصباح، يعني خدم la nuit. La nuit ها هي، خدم فيها 3 سوايع، نحطوها هنا. Le taux horaire هو 100 درهم، ها هو، و50% فاش كتبسط هي 1.5. ندوزو للثالثة، عندنا عاوتاني خدم ساعتين في les jours fériés، ها هو jour férié ما بين 6 العشية و 9 الليل، 50%، يعني كنضربو في 1.5، نفس الشيء. كنبدلو غير le taux والعدد الساعات. نفس الشيء بالنسبة للرابعه، خدمنا هي 4 السوايع هنايا، كنضربوها في 100 le taux horaire وكنضربو في جوج، هي هاد 100 مبسطه. Donc بالنسبة لهاد الجدول خاصو يتحفظ حيت ما كيتعطاش، خاصو يتحفظ. Donc دوزو دابا كيفاش نحسبو ال prime d'ancienneté. غنشوف عاوتاني la formule ديال prime d'ancienneté. La prime d'ancienneté كتساوي ال salaire de base plus les heures supplémentaires fois le taux. Donc هذا هي la formule. Salaire de base هي اللي شفنا الفوق، وريتها لكم هنايا، هي nombre d'heures fois le prix. Les heures supplémentaires احنا شفنا كيفاش كنحسبوهم، يعني بحال هنايا هو المجموع ديال هادشي كامل هو les heures supplémentaires. و le taux غنشوفو في الطابلو عندنا هنايا taux, nombre d'années. Donc هنا عندنا un salarié فاش كيكون خدام ما بين عامين حتى ل5 سنين كنضربو في 5%. الا كان خدام ما بين 5 ل12، 12 عام، 10%. ما بين 12 ل20 عام، 15%. اكثر من 20 عام كنضربو في 20%. Donc le taux كناخدو على حساب شحال خدم le salarié. الا كان قل من عامين راه exonéré، ما كاينش كاع prime d'ancienneté، كنضربو في zéro، هي zéro. Donc دابا غادي ندوزو les allocations familiales. بالنسبة les allocations familiales هما التعويضات اللي كيتعطاو على الدراري. Donc هنايا عندنا 200 درهم pour les trois premiers، يعني ثلاثة الدراري الاولين كناخدو عليهم 200 درهم كتعويض، واللي ثلاثة اللي من ورا دوك ثلاثة الاولين، يعني الرابع، الخامس، السادس، كناخدو عليهم 36 درهم. Donc الى جا السابع والثامن، المهم الا فاتو ستة، هذوك اللي من وراء هذوك ستة ما كيتعوضش عليهم، كيتعوضوا على ستة الاولين. ثلاثة الاولين 200 درهم، ثلاثة اللي من وراهم 36 درهم. دابا غادي ندوزو واحد التمرين غادي نفهمو فيه هادشي كامل اللي شفنا الفوق. Donc عندنا هنايا exercice: علي est marié et père de quatre enfants. Les éléments de son salaire pour le mois de novembre sont: donc 205 سوايع ب24 درهم الساعة، les heures supplémentaires هما 45 ساعة pendant le jour des jours fériés، prime d'ancienneté 15 عام اللي خدم، prime de risque ها هي كتكون محسوبة، عاطينها 800 درهم، prime de responsabilité 750 درهم، indemnité de déplacement justifiée 200 درهم. اش قالوا لنا في السؤال؟ Calculer le salaire brut global. Donc دابا غادي نشوفوا الجدول كيفاش كيكون، ها هو. Donc كنجيو كنديرو élément, calcul montant. دابا هنايا الفوق عندنا le salaire de base، ها هو، كنشدو 205 نضربوها في 24، نشدوها نحطوها هنايا، 205 في 24 غتعطينا 4920. ندوزو للثانية، عندنا les heures supplémentaires، قال لك خدم 45 ساعة pendant les jours des jours fériés. نراجعو الجدول اللي عندنا الفوق، قال لك 45 ساعة pendant le jour، ها le jour هو ما بين 6 و 9، des jours fériés، يعني غادي نضربو في 1.5، 50% فاش كنبسطو هي 1.5. Donc غادي ننزلو دابا، بعدا نوريكم la formule اللي كنديرو، هي le nombre d'heures fois le taux horaire fois le taux، يعني عدد السوايع كنضربوه في الثمن ديال الساعة في le taux اللي هو 1.5 هنايا. يعني غادي نشدو ديك 45 ساعة، هي هنايا، غادي نضربوها في الثمن ديال الساعة اللي هو 24 درهم، وغادي نضربوها في le taux اللي شفناه الفوق اللي هو 1.5. ها هما اللي غادي يعطينا 1620. دابا غادي ندوزو ل prime d'ancienneté، هي غادي نديروها ال calcul. غادي نطلعو الفوق نشوفو عاوتاني la formule ديال prime d'ancienneté، كان هي كتساوي salaire de base plus les heures supplémentaires fois le taux. Donc salaire de base عندنا هنايا هو. 4920، ها هو نحطوه هنايا، plus les heures supplémentaires اللي حسبناهم هنايا غادي نحطوهم هنايا، و le taux غادي نشوفو منين جبناه. هنا قال لك prime d'ancienneté، 15 عام d'ancienneté، يعني هاد le salarié هاد علي خدم 15 عام. غنطلع الجدول، 15 عندنا هنايا محصورة ما بين 12 و 20، يعني le taux ديالها هي 15%. Donc كنجيو كنحطوها هنايا، تخرج لينا 981. Donc prime de risque 800 درهم، غادي نجيو نعاودو نحطوها كيف كتشوفوها هي هنايا. باقي prime de responsabilité 750 درهم، غادي نجيو حتى ونحطوها هنايا. وبقات لينا l'indemnité ديال transport justifiée فيها 200 درهم، حتى هي غادي نجيو نعاودو نحطوها. اش اللي بقى لينا دابا؟ Les allocations familiales. هنايا عندنا علي est marié et père de 4 enfants، يعني عنده ربعة ديال الولاد. قلنا في les allocations familiales كنشدو 200 درهم على ثلاثة الاولين، 36 درهم على ثلاثة الاخرين. هنا علي عنده ربعة الولاد، يعني غادي يشد على ثلاثة الاولين 200 درهم، وعلى الرابع يشد عليه 36 درهم. Donc غادي نجيو نديرو ثلاثة في 200 اللي تعطينا 600، وواحد 36 هي 36، اللي تعطينا هي 636 درهم. وغادي نجمعو هادشي كامل وغادي يعطينا ال salaire brut global اللي هو هذا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا كان عندكم شي اشكالات في هادشي خلونا les commentaires ديالكم، وغادي نشوفوا في الفيديو الجاي كيفاش غادي نحسبوا ال salaire brut imposable، ال salaire net imposable، l'IR brut، l'IR net، وغادي نشوفوا عاوتاني كيفاش نديرو ال bulletin de paie. ما تبخلوش علينا ب les likes ديالكم، ونتلاقاو في فرصه اخرى ان شاء الله.